سلام بمخان مدباتنا تكتاتو بزلهم كبرى سماعتنا ندومي زبلنا يوم حلتاوي زينا عدادنا لنا مكتالكم مسانا خفاون بخبرين عدل بمسارة مس منغستي إرترا قربت زلهم منجتات منغستي إرترا أوز أي حجر نزركابو إرتراويان زيغتات دياسبوران بتمساسال نيوز أي حجرات عبيتي كوبانياتن أوفرتن ني إرترا بمئتاونا مداي عدنا ني إرترا وفرتات ككايدو وق عويز أويعتن عدمنا قريبو يركب كم زلا أبز حبريتات تدقش يزركب زلا مداي عدنا ني إرترا كاب جزناب زلعل الدرجة يسقاقر كم زلا منغستي إرترا أم مداي عدنا أبايتا زد اللي ملو بملو سراحاتات عفيفون أواديدون يركب كم زلن إرتراوان أوز أي زركبو سبس أقا كم أون نايوز أي حجرات أوفرتن كوبانياتات النتي أب إرترا تفتيرو زركب زلا عبيت عدلات كتقاملوس أوعتات قريبو خم زلا أبز حبريتات بزر تنسيرو يركب مداي عدنا ناي إرترا كاب جزناب جزا عبيتنا مزقبا يخيد الله أب إرترا زكير زلا معخن عدنا كاب جزناب جزا قطرنا عبين النبركتن كم زلا يفلات بزيكا أتن أب إرترا وشت اللي عسب تشومن تزخنا ناي دهساس كوبانياتات توسخي كوبانياتات نمنغستي إرترا ناي سرح ورقا تأركيبو من منغستي إرترا خقبل من فقار كهبون أمس بايركبو خم زلو منجتات يحبرو منغستي إرترا نتا أب إرترا زركب عدناتات بوحل المنقدن نهزبن هاجرن بزتأكم أقباب أبايتان متقبارو ننوح عمتات كسرح تانيحونا اللون اتكسرحو زتانحا زتفالالي سعرتات ملؤ بملؤ خمس تزازما نايوات هاجرات زركبو إرتراوان زيقاتات عبايتي نايوات أوفرتن كوبانياتاتن كم زعينة عدما أقريب يركب كم زلو اتحابيتا وستخي قلس إز زينا دما نهزبي إرترا عبن أقداسن كخون انكالا بفلاي كأن عدنا إرترا نابكالي تأرزتات زساقاقر كوين يركب بساتلايت زترخب مرتعو أب سودان RSF استراتيجيكاوي تأميت تقاليعو لومي بأحقراويان تعذبتن بلاباراتوري مرمر سبقاو حاجزن زواصو حدش مرتعو أب سودان بحالتات قطف داقف RSF زتتكبر زتحاسبولن استراتيجيكاوي تأميتي قلع أما قابيت كلتش 26 زترخب ناي ساتلايت مسلتاتن ناي سينسر داتان كم زاريو انتو حادر بعن حدا ناي حرشاوي محبرة سب سرعتاو بزوغانا منقدي عانيوم يوم بزيوم دما مهرتي مقبي قراوتن تقاط إلو سرعتات مسنو دما تبلاشون استراتيجي إذا بفلاي أبتهابتام سأقاتات زلوا جناخ حجي برتعو تهدرا وطرز الرأي زلو زبا خردفان أزيو حاساي كويني ركب نايك أربا اوان ناي وقت أبتابات كم زملا خطوة حيلتات مكل خال سودان نتانا بكارتن أبزو السر من قد اتركب استراتيجي كاويت كتما بارا أبز حلف اوان داق ماي كقوات أطرن كلو RSF دما بتخططال نايدرون مدقعات قبر ملس هيبو منيرو حدا كابز مدقعتات أب إيداين أبز ركب ناي نداد عداقان كالوت أب معراب كردفان زتفت أمت كعتات أبز سومن زن حيال سلاميان سبات تقتيل ملو أب ستانفوردن أب كالوت تكالات زركبو خيلاتات حقي إذا تكبار إذا كم قبل كونات كمرمرني سوعلو إذا دما مسارحتات مفراي مجمعناو نتدرو بتأميت زساق زله حزبي نمت ماي تعلم مخانو بمتقاسيو ودو حبرات هاجرات اتقجت الناقدد أبز خدلو زل أوان أب سودان 29 مليون حزبي نخبيد حزرات مقبي تقالي 5 ليت أنكا سومان وفري رولينج تاندرز تسمي حدش متقعت بمجمار أنصار الشباب زأوجه كل مدى خنا تحيدي أصل 5 لتقديسو بأهجراو مشاركتن حالتات حبرة أفريقيا أنزرقف سراويت هاجراو مكل خار سومان أبز وانز أبزبطت تحتاي شبلن مأخلاي شبلن زركبو كم لوجستيكاوي مأخلات مأزازي بوتاتاتن ناي مسألك أيدا متأثار زلوا وجيل خوينم يقلقلو يوم تباهيلم زمن اللم استراتيجيكاوي بوتاتات إلى ما يقبر كم زل تقديسو بمسارة مجلس مينيستر مكل خال عند علامات السرحيد تم عطوات قبل علي رئيس ختمة مقارشو متقعت ناي موت أن عقمم نمد خامن أقد استحرشاو خبايتات نمكل خالكم زخانة تقليتو أمباسادر أمريكا أب أديس أبابا ناب هاجرو نزقشو إثيوبيان نحقتات فيزا خبرو أتنكو إيرفين مانسينغا بفيديو أب زم حللفو ملأختي ناب أمريكا مسأتها كاب زتفقد الكناي جزا قدب ندعلم مسرح زخطلو سعبينات مسراز فيزا مسقاقكم أون أم مسأي فيزا منساق كم زركبو أبريو كاب زتفقد الكا جزا ندعلم مسرح زقبر مخنيات إيرلان كوم مقبار نخالقت فيزا كي رخبو عنقفات زفتر مخانوون اتي دبلوماسينيان أميتو بريزيدنت ترامب كم زنت صرو أب أمريكا نخ
ንኽነብሩ ይኹን ብንግዲ ወይ ቱሪዝም ንሓፂር ግዜ ዝገሹ ወጻእተኛታት ብፋይናንሶም ርእሶም ክኽእሉ ኣለዎም። እዚ ጾር ህዝባዊ ኣገልግሎት ከይከውን ዝዓለመ ምዃኑ እውን እቲ መልእኽቲ ይጠቅስ። ኣብ ልዕሊ ኢትዮጵያ እትርከበን ኢሚግራንት ቪዛ ብምምሕዳር ትራምፕ ዝተወሰነ እገዳ ብሰንኪ ዝመጸ ምዃኑ እውን እቲ ኣምባሳደር ገሊጹ። እዚ ከምዚ ኢሉ እናሃሎ ጸሓፊ ጉዳያት ኣሜሪካ ማርኮ ሩቢዮ ንመራሒ ሰልፊ ብልጽግና ኣብይ ኣሕመድ ብቴሌፎን መጠንቀቕታ ከም ዝሃቦ ምንጭታት ገሊጾም። እቶም ምንጭታት ከም ዝሓበርዎ ማርኮ ሩቢዮ ንኣብይ ኣሕመድ እቲ ምስ ሓይልታት ቅልጡፍ ደገፍ RSF ዘለዎ ምንቅስቓስ ጠጠው ከብሎ ብምሕባር ኢትዮጵያ ምስ ጎረባብቲ ተሳንያ ርግኣት ምዕባለን ክትሰርሕ ይግባእ ክብል ገሊጹሉ። ምርጋጽ ርግኣት ምዕባለ ሓደ ካብ ቀዳምነት ፕረዚዳንት ትራምፕ ምዃኑ እውን ኣስሚሩሉ። ማርኮ ሩቢዮ ወሲኹ ጉዳይ ቀይሕ ባሕርን ዓሰብን ዝብሉ ፈኻራታት ንዚ ከባቢ ዝርብሽ ምዃኑ ስለ ዝሓበሮ ነቲ ናይ ቴሌፎን ርክባትን ዝርባትን ከም ዘይመሓላልፎ እቶም ምንጭታት ወሲኾም ገሊጾም። በል 13 መዓልታት ዝቕጽል ዘሎ ኩናት ማእኸላይ ምብራቕ ኣብ ቀረብ ነዳዲ ዝፈጠሮ ምዝንባዕ ስዒቡ ኣብ ልዕሊ ብዙሓት ሃገራት ጸቕጢ ከም ዝሓደረ 11 መጋቢት 2026 ዝተዘርግሐ ሓበሬታ የመላኽት። ልፍንታውያን ኣሜሪካን እስራኤልን ኣብ ልዕሊ ኢራን ዝፈጸሙ መጥቃዕቲ እቲ ዘይተሓለለ ዓጸፋዊ ግብረ መልሲ ኢራንን ኣብ ማእኸላይ ምብራቕ ዘስዕቦ ናዕቢ ኣብ ኢትዮጵያ ጽልኡ ድሮ ክረአ ጀሚሩ ከም ዘሎ ተገሊጹ። ሚኒስተር ገንዘብ ኢትዮጵያ ኣሕመድ ሺዴ ነዚ ጉዳይ ኣመልኪቱ ኣብ ዝሃቦ መግለጺ ብምኽንያት እቲ ኣብ ማእኸላይ ምብራቕ ዘሎ ኩናት ኣብ ቀረባ ነዳዲ ገዚፍ ምዝንባዕ የጋጥም ከም ዘሎ ገሊጹ። ሃገራት ኢሮጳ ብወገነት ንኽፉእ እዋን ዝተዋህለለ ነዳዲ ዘይትን ናይ ተፈጥሮ ጋዝን ንምጥቃም ስጉምታት ይወስዳ ከም ዘለዎ እውን ይግለጽ። ኣብዚ ሒዝናዮ ዘለና ሰሙን ናይ መጀመርታ መዓልትታት ኣብ ብራስለስ ዝተኣከቡ ሚኒስተራት ፋይናንስን ቁጠባ ሕብረት ሃገራት ኢሮጳ ኣጠቓቕማ እቲ ውሕልል ነዳዲ ዘድሃበ ዘተ ከም ዘካየዱ ብምግላጽ ንምዝሓል ዋጋ ነዳዲ ዝተዋሃደን ኣድላይ ስጉምቲ ንምውሳድ ከም ዝወሰኑ ሚኒስተር ቁጠባ ፈረንሳ ንጋዜጠኛታት ኣብ ዝሃቦ ሓበሬታ የመላኽት። ዕለት 11 መጋቢት ድማ ጀርመን፣ ኦስትሪያ፣ ስፔንን ፈረንሳን ካብቲ ውህልል ነዳዲ ንምጥቃም ውጥን ከም ዝወጠና ብወግዓ ኣፍሊጠን እየን። ዝኸበርኩም ተዓዘብትና ንሕጂ ዝበልናዮም ዜናታት ኣብ ዝዛዚምና ኣለና። ኣብ ዘለኹም ሰናይ ግዜ እንዳተመነና ኣብ ዝቕፅል ቪድዮታት ክበጽሓኩም ሳብስክራይብ ዘይገበርኩም ሳብስክራይብ ክትገብሩ ብኽብሪ ንዕድም።